السيدة الباتول الأبلاطي نائبة برلمانية، والأستاذ ميمون إغيل المدير الإقليمي للوزارة بمديرية إفران. هذه والثاني هذوك الدراري تيدخلوا هما اللي تيمرضوا. إذن صورة تذكارية، وأدعو رؤساء الوفود إلى تسلم الكرات الممنوحة من الجامعة الملكية المغربية للرياضة المدرسية بشراكة مع الكونفدرالية الإفريقية لكرة القدم والجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. ومرحبا سيدي الحسن. وشكون حنا؟ وشكون حنا؟ السلام عليكم ورحمة الله. اسمي هنيئا لنا بالفوز، ونشكر الأستاذ محمد بن العربي وأستاذ مدرب زهير أوبردان الذي ساعدنا في الفوز، ونشكر جميع الأساتذة والأولياء الذي تابعونا إلى هنا، وشكرا. لان هذا الفريق هذا راه الفضل الاساسي يعود الجمعية ديال الاستاذ زهير اوبردان. الحقيقة لعب واحد الدور كبير مع هاد الوليدات. انا كمؤطر ديالهم جمعت الفريقه في المهرجان الاقليمي، ولكن الاستاذ زهير هو اللي قام بالتدريب ديالهم، هو اللي لعب واحد الدور كبير. المهم هاد الوليدات هادو ماشي غير الرياضه، راه حتى القراية قرايه، تبارك الله، مجتهدين وكلهم حماس، كلهم تطلع للمستقبل. وكنتمنى ان هاد النتيجة اللي حققوا على المستوى الوطني ما تمشيش هباء. كنتمنى تحتضنوا، وكنتمنى نلقى القلوب الرحيمة ولقى الناس اللي يقدروا يحتضنوهم، لانهم طاقات تبارك الله عليهم. وهذا الشيء اللي كاين. وهنيئا لنا، هنيئا للجهات مكناس فاس. يلا ايب، يلا نحيدوا، يلا كل واحد يخرج واحد، كل واحد يخرج واحد، يلا.